النهارده هنتكلم في فيديو مهم جدا ومكون مهم جدا جدا بحبه قوي. بحب اعمل فيديوهات اللي هو اللبان الدكر بالشكل ده او اللبان المر بتسموه في بلدكم ايه؟ قولوا لي وفيدوني في الكومنتات. الاول بس عشان نبدا الوصفه مع بعض بفكركم ان انتوا تصلوا على الحبيب في الكومنتات علشان ناخد كلنا حسنات. ويلا بينا نبدا عشان ما اخرش عليكم. هتجيبوا معلقه من لبان الدكر وهتحطوا عليها ميه سخنه مغليه وهتبيتوها مع التقليب المستمر من بالليل لغايه الصبح لغايه ما نوصل للقوام اللي هوريه لكم ده دلوقتي. انا كده كنت مبيتاه من بالليل لغايه الصبح. شايفين لون الميه عامل ازاي؟ انا بقى هضيف معلقه من البيكنج باودر او نص معلقه وهقلب كده على البارد. وبعدين انا هطحن بقى اللبان مع الميه مع البيكنج باودر. انا مش هصفيه ولا حاجه عشان استفيد بكل حاجه جوه لبان الدكر. وبعد ما هطحنه انا هصفيه. بصوا انا كده يعني صفيتها وطحنتها تماما. وهتحسوا كده اللي عشان اللبان لما بيطحن بيدي شويه ريم، ده كمان بفضل الكولاجين اللي انا قلت لكم عليه. هو مليان كولاجين، مليان كولاجين مفيد جدا جدا. شايفين؟ هيبقى كده. طيب يلا عشان ما اطولش عليكم هبدا بقى اضيف ايه. هضيف معلقه او معلقتين هرميين كده من النشا. تعالى اقول لكم بقى انا بعمل ايه. انا هعمل لكم كريم لبان الدكر بالجليسرين. هضيف معلقتين نشا وهبتدي ادوبهم على البارد. مش عايزه فيه اي تكتلات خالص. وبعدين هجيب اي حاجه كنكه كده على النار وهرفعها، بس اهم حاجه عندي ان النشا يدوب تماما. وهرفعها على النار مع التقليب المستمر لغايه ما اوصل للقوام الكريمي. انا عايزه قوام كريمي اهو بالشكل ده. هرفعها على النار وهوصل للقوام الكريمي وهرجع لكم تاني. دلوقتي انا وصلت للقوام. انا عايزه اوريه لكم قد ايه هو جميل وعجبني جدا. شايفين القوام حلو ازاي؟ قوام كريمي روعه. انا هبدا بقى اصفي الكريم الحلو بتاعنا ده. ممكن تعملي كميه كبيره وتهدي بيه اصحابك، بجد حلو جدا. الكريم ده تحفه. هقول لكم دلوقتي بيعمل ايه. هفكركم بس تصلوا معايا على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، وتكتبوا لي في التعليقات انتوا بتتابعوني من اي دولة او من اي بلد. وشير كتير بقى علشان الخير يعم. شير في الخير يا بنات. قلب كده لغاية ما يبرد. طيب هسيبه يهدى شوية وهبدأ بعدين اضيف معلقة من الجليسرين الطبي. تجيبيه من عند اي صيدلية. الجليسرين الطبي ممكن تجيبيه من عند اي صيدلية. هتضيفيه كده. الجليسرين مفعول سحري ترطيب واحنا داخلين على الشتاء وتفتيح كمان. هتضيفي معلقة من الجليسرين روعة. وكمان هنبدأ نضيف معلقة من اي كريم تفتيح عندك انتي بتحبيه. هتضيفي على الماسك الحلو بتاعنا ده او الكريم الحلو بتاعنا ده. انا بحب جدا جدا كريم البانسينول، على فكرة من الحاجات اللي بتفتح وكمان بتدي ترطيب وبتدي نضارة. عشان كده انا هضيفه على الوصفة بتاعتنا. انا بقى بحب زي ما قلت لكم بانسينول، فعشان كده هضيف على الوصفه بتاعتي شويه من كريم البانسينول، حوالي معلقه. لو انت بقى بتحبي اي كريم تفتيح عندك حطي عادي. انا بقى بحب الكريم ده قوي. شايفين بقى قوام الكريم؟ الكريم ده لو انت عندك الجو كويس بقى دلوقتي مفيش حر زي الاول، لو انت جو الشقه عندك كويس عادي جدا ممكن تحفظيه في المطبخ عندك او في الاوضه بتاعتك على التسريح. لو انت عندك الجو حر قوي ممكن يبوظ. ممكن عادي جدا تدخليه تحطيه في عبوة نظيفة وتدخليه في التلاجة. ممكن يقعد في التلاجة مدة كويسة، يعني ممكن اسبوع او 2. خلاص. بصوا بقى الكريم ده كولاجين. الكريم ده بيفتح، بيدي نضارة، بيخليكي دايما شباب، بيشيل التجاعيد، بيخلي البشرة شباب على طول. روعة من الاخر في كل حاجة. انا عايزة يعني بجد عايزاكم كلكم بصوا انا لما بستخدمه تستخدميه كل يوم، ممكن مرة الصبح ومرة بالليل على بشرة نظيفة، وتسيبوه نص ساعة على قد ما تقدري. سيبيه، انسيه، حطيه ونسيه. بجد مفعوله رائع رائع رائع. انا عايزاكم تجربوه. حطوا بقى، احفظوا
زي ما قلنا كده في عبوة نظيفة وعلى التلاجة، وهادوا بيه بقى اصحابكم وحبايبكم. فكركم بالصلاة على الحبيب في الكومنتات يلا عشان ناخد حسنات كتير. اعملوا العبوات دي، على فكرة براءة اختراع. انا واثقة ان الشركات بعد الفيديو ده بجد الكريم ده اختراع، لازم اخد عليه براءة اختراع حصري، بعدي مش قبلي. الوصفات دي هتلاقوها بعديا مش قبلي ابدا. جميل جدا جدا، وباذن الله هيعجبكم. احفظوا بقى العبوه الجميله دي في التلاجة، وزي ما قلت لكم هادوا بيه اصحابكم وحبايبكم، سيبوه بالشكل ده على البشره، هيعجبكم جدا جدا. النتيجه بتاعته من اول اسبوع انت هتحسي بفرق نضاره وشد وتفتيح رهيب في البشره. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واستنوني في فيديو جديد، وباي باي.